أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. جاء جميع الأنبياء في العالم لإقامة التوحيد، وعلموه أقوامهم، غير أن أغلبية الناس نبذوه وراء ظهورهم لسوء حظهم. وقد جاء النبي صلى الله عليه وسلم أيضا بالرسالة نفسها، أي لمواصلة المهمة نفسها، ولإحياء روح التوحيد في نفوس أتباعه. والمكانة التي يحتلها النبي صلى الله عليه وسلم بهذا الشأن لا يشاركه فيها أحد. فحين نصح صلى الله عليه وسلم بالإيمان بالتوحيد، قدم بتعليم من الله الأدلة أيضا على قبوله. وحين جاهد ضد الشرك لم يكن يفعل ذلك بغير دليل، بل أوضح مساوئ الشرك وخلق في قلوب الناس كراهية تجاهه. وقد أثبت أتباعه بعملهم أن تعاليم التوحيد والنفور من الشرك قد سرت في عروقهم، وذلك لأن التعليم الذي أنزله الله تعالى على النبي صلى الله عليه وسلم كان شاملا ومؤثرا جدا، لدرجة أنه ما كان ممكنا أن يدرك المرء عمقه ثم يبتعد عنه. وهذا التعليم الذي أثر في أتباعه كان بالغ التأثير، لأن كل قوله صلى الله عليه وسلم وفعله كان صورة حية للتعليم الذي أنزله الله تعالى عليه. وكان صلى الله عليه وسلم نموذجا عمليا لهذا التعليم العظيم. وكان همه صلى الله عليه وسلم الأكبر ألا يتطرق إلى الأمة المسلمة ذنب كبير مثل الأقوام الأخرى، حيث اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد. فاستعاذ النبي صلى الله عليه وسلم بالله من أن يتخذ شريكا لله تعالى، ووصى أمته بألا يتخذوه وسيلة للشرك، ولا تنصرف أبصارهم إلى سوى الله تعالى. لقد ذكرت في الخطب الماضية حب النبي صلى الله عليه وسلم وعبادته لله تعالى، والأحداث التي استشهدت بها من حياة النبي صلى الله عليه وسلم بهذا الشأن كانت كلها ترشد إلى التوحيد، ويلاحظ فيها حماسه وحرقته صلى الله عليه وسلم لترسيخ دعائم التوحيد. وهذا ما يعكس
أعلى مرتبة وهبها الله تعالى إياه لإقامة التوحيد. तौहीद की तरफ ही रहनुमाई करता था, या इसमें आपके तौहीद के क़याम के लिए एक जोश नज़र आता था, एक तड़प नज़र आती थी। और ये जहाँ आपके तौहीद كذلك تعلم بعمق التعليم الإلهي الأخير والكامل. जो बचपन से ही अल्लाह ताला ने आपकी बनाई, वहाँ आप पर अल्लाह ताला की उतरी हुई तालीम जो कामिल तालीम है, इससे भी हमें इसकी गहराई का इल्म होता है। وقد علمنا التوحيد في القرآن الكريم من زوايا متعددة وبالتكرار، हमें तौहीद की كقوله تعالى في سورة الأنبياء: जैसे कि अल्लाह ताला सूरह अंबिया में फरमाता है, वमा अरसलना मिन क़ब्लिका मिन रसूलिन इल्ला नूही इलैहि अन्नहु ला इलाहा इल्ला अना फ़अबुदून। और हमने तो وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. बस मेरी ही इबादत करो। और फिर इबादत के जो उसलूब وإن أساليب العبادة التي علمها الله النبي صلى الله عليه وسلم، के मुकाम وبالأسلوب الذي أدى به صلى الله عليه وسلم حق التوحيد، किसी दूसरे मजहब لا يوجد عشر معشاره في عبادة أي دين آخر. ثم يقول الله تعالى في القرآن الكريم: इन्नी उमिरतु अन अअबुदल्लाह मुखलिसन लहु द्दीन, قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين. मैं अल्लाह की इबादत उसी के लिए दीन को खालिस करते हुए करूँ। فحين يتلو المسلم الحقيقي هذه الآية يعلن أيضا أن عليه عبادة الله بإخلاص تام، والسعي لإقامة التوحيد الخالص، والتأسي بالأسوة التي قدمها النبي صلى الله عليه وسلم بهذا الإعلان وما أمر به القرآن الكريم. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस ऐलान के साथ कायम फरमाया, जिसको कुरान शरीफ فلو رفعنا مستوى عباداتنا إلى جانب إقامة التوحيد الخالص क़याम के साथ لأمكننا أن نحدث ثورة حقيقية، तो एक इनकलाब लाने वाली बन सकते हैं। وسنعد موحدين حقيقيين، और हकीकी मुवाहिद भी कहलाने وإلا فليس ذلك إلا ثرثرة اللسان فقط. वाबुदुल्लाह वला तुशरिकू बिही शैआ। और अल्लाह إذ يقول الله تعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. एक और जगह अल्लाह ताला फरमाता ويقول في آية أخرى: है, इलाहुकुम इलाहुन वाहिद ला इलाहा इल्ला हुवल रहमानुर रहीम। وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. कोई मबूद नहीं मगर वही रहमान और रहीम। फिर कुरान करीम के आखिर में ثم أعلن تعالى وحدانيته في نهاية القرآن الكريم قائلا: कुल हु अल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद। قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. और ना वो जाना गया, उसका कभी कोई हमसर नहीं हुआ। अल्लाह ताला ने यहाँ हर किस्म के शिर्क فقد دحض الله هنا الشرك بكل أنواعه، सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम وأمر النبي صلى الله عليه وسلم أن يعلن ذلك في العالم. فواجبنا نحن المؤمنين به صلى الله عليه وسلم حين نتلو هذه الآيات أن نعلن التوحيد الخالص الذي أعلن به في هذه السورة وفي مواضع كثيرة أخرى، وأن نبين للعالم بأقوالنا وأعمالنا أن الله وحده هو الأحد الذي ليس محتاجا إلى أي شيء، بل كل شيء محتاج إليه. बल्कि हर चीज़ उसकी मोहताज है। ليس له أب ولا ابن ولا مثيل له ولا ند. कोई नहीं सकता।
هذا إعلان يدحض التعاليم المحرفة لكل دين، وبإعلان هذا التعليم يمكن للإنسان أن ينال قرب الله تعالى. इंसान को अल्लाह ताला का कुर्ब मिल सकता है। وإن أعلى وأسمى مثال على ذلك هو سيدنا ومولانا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم، الذي قضى كل لحظة من حياته ساعيا لإرساء دعائم التوحيد، जैसा कि मैंने बताया بل رباه الله تعالى منذ طفولته لإقامة التوحيد الخالص كما قلت من قبل. खालिस के लिए अल्लाह ताला ने तरबियत फरमाई थी। ये चंद मिसालें हैं जो कुरान هذه بضع أمثلة قدمتها من القرآن الكريم، وإلا فالقرآن الكريم مليء بهذه الرسالة. के भी कुछ वाक़यात पेश कर وسأقدم الآن بعض الأحداث من سيرة النبي صلى الله عليه وسلم، وهي تبين مدى حرقته وسعيه للتوحيد من طفولته إلى إعلان نبوته وعلى امتداد حياته كلها. كان النبي صلى الله عليه وسلم ذا فطرة نقية جدا، بحيث كان حب التوحيد قد سرى في كل ذرة من كيانه، وكان بطبعه يكره الشرك وعبادة الأوثان حتى قبل أن تبوأ منصب النبوة. चुनांचे एक रिवायत में आता है فقد ورد في رواية عن أم أيمن رضي الله عنها قالت: كان ببوانة صنم تحضره قريش وتعظمه وتنسك له النسائك، ويعكفون عنده يوما في السنة. وكان أبو طالب يحضره مع قومه، وكان يريد أن يذهب إليه برسول الله صلى الله عليه وسلم مع قومه، فيأبى رسول الله صلى الله عليه وسلم، حتى إن عماته صلى الله عليه وسلم وأبا طالب غضبوا عليه أسوأ الغضب، وقالوا له: ماذا تريد يا محمد؟ ألا تريد أن تحضر لقومك عيدا ولا تكثر لهم جمعا؟ فذهب هناك بعد إلحاح وإصرار من عماته، ولكنه رجع مرعوبا جدا وقال: لقد رأيت هناك مشهدا عجيبا. فقالت عماته: من المحال أن يؤثر الشيطان على إنسان صالح مثله. فسألنه: ما الذي رأيت؟ قال صلى الله عليه وسلم: كلما دنوت من الصنم تمثل لي رجل أبيض يصيح بي: وراءك يا محمد، لا تمسه. قالت أم أيمن: فما عاد النبي صلى الله عليه وسلم إلى عيد للمشركين بعدها، وحفظه الله من التقاليد الوثنية دوما. وهذا الحادث كان قبل دعوى النبوة. خرج النبي صلى الله عليه وسلم في صغره مع عمه أبي طالب في سفر إلى الشام، فلقي هناك بحير الراهب المسيحي، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم ردا على سؤال له: لا تسألني بحق اللات والعزى، فوالله ما أبغضت شيئا قط بغضهما. ولما ذهب النبي صلى الله عليه وسلم إلى الشام بأموال تجارة خديجة رضي الله عنها، باع هناك بضائعها واشترى بها سلعا أخرى، فوقع بينه صلى الله عليه وسلم ورجل اختلاف، فقال له: احلف باللات والعزى. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما حلفت بهما قط، وإني لا أمر بهما إلا معرضا عنهما، وأنت تسألني أن أحلف بهما، هذا محال. وبحثا عن توحيد البارئ نفسه، كان النبي صلى الله عليه وسلم يذهب إلى غار حراء، وقد مر هذا الذكر من قبل أيضا. لقد رسم حضرة ميرزا بشير أحمد في هذا السياق ما كان في قلب النبي صلى الله عليه وسلم من حماس لعبادة الله واضطراب لإرساء توحيد البارئ تعالى، فقال:
يوجد غار حراء في جبل من جبال مكة الشهيرة، ويقع على بعد 3 أميال منها، ويسمى في هذه الأيام جبل النور. كان النبي صلى الله عليه وسلم يكره الأصنام، وكان يتأسف على عبادتها البعيدين عن الله الواحد الأحد. كان صلى الله عليه وسلم لا يكره الأصنام فقط، بل كان يتأسف على الناس أنهم لماذا يعبدونها. وكان قبل بعثته يبتعد في هذا الغار في خلوة بعيدا عن الناس. ولما بلغ النبي صلى الله عليه وسلم 40 من عمره، ظهر له جبريل ذات يوم، ونزل عليه صلى الله عليه وسلم أول وحي بعثه به الله نبيا. وبعد نزول هذا الوحي الأول، شرع النبي صلى الله عليه وسلم في دعوة القوم إلى التوحيد البارئ ورفض الشرك، ولكنه في البداية لم يدعو الناس جهرا، بل قام بمهمته سرا، ودعا فقط معارفه الذين يلقونه. يقول سيدنا المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام: كان نبينا صلى الله عليه وسلم المجدد الأعظم في مجال بيان الحق، وهو الذي أعاد الحق المفقود إلى الدنيا ثانية، ولا أحد يشارك نبينا صلى الله عليه وسلم في هذا الشرف والفخر. لقد وجد العالم كله في ظلام، فتحول الظلام إلى النور بظهوره صلى الله عليه وسلم. ولم يغادر الدنيا حتى خلع كل القوم الذين بعث فيهم لباس الشرك، ولبسوا رداء التوحيد. وليس هذا فحسب، بل بلغ هؤلاء القوم أسمى مراتب الإيمان، وقد ظهرت على أيديهم من أعمال الصدق والوفاء واليقين ما لا يوجد له نظير في أي مكان في العالم. وإن هذا النجاح الباهر وبهذا القدر لم يكن من نصيب أي نبي سوى نبينا صلى الله عليه وسلم، وهذا هو الدليل الأكبر على صدق نبوة رسول الله صلى الله عليه وسلم. حيث بعث وظهر في زمن غارق في الظلمات، يطلب بلسان حاله بعثة مصلح عظيم الشأن. ثم إنه صلى الله عليه وسلم ما غادر الدنيا إلا بعد أن تمسك الآلاف من الناس بالتوحيد والصراط المستقيم، متخلين عن الشرك وعبادة الأصنام. والحق أن هذا الإصلاح الكامل كان خاصا به وحده، حيث علم قوما همجيين ذوي طبائع وحشية الآداب الإنسانية، أو بتعبير آخر جعل البهائم أناسا، وحول هؤلاء الناس إلى أناس مثقفين، ثم جعل هؤلاء المثقفين أناسا ربانيين، ونفخ فيهم الروحانية وربطهم بالإله الحق. لقد ذبحوا في سبيل الله كالماعز، وديسوا تحت الأقدام كالنمل، ومع ذلك لم يتخلوا عن الإيمان أبدا، بل مضوا قدما عند كل مصيبة. فلا شك أن نبينا صلى الله عليه وسلم هو آدم الثاني من حيث إرساء دعائم الروحانية، بل هو آدم الحقيقي الذي بلغت على يده كل الفضائل الإنسانية كمالها، وأخذت جميع القوى الصالحة تعمل عملها، ولم يبق غصن من أغصان الفطرة الإنسانية بغير ورق وثمر، ولم تختم عليه النبوة من حيث كونه الأخير زمنا فقط، بل أيضا لأن جميع كمالات النبوة ختمت عليه أيضا. ثم يقول حضرته عليه السلام في مكان آخر: ألف ألف شكر لك يا ربنا
على أنك بنفسك هديتنا إلى سبيل معرفتك، وأنقذتنا من أخطاء وهفوات فكرية وعقلية بإنزال كتبك المقدسة. والصلاة والسلام على سيد الرسل محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الذين أرشد إلى الصراط المستقيم عالما ضالا، ذلك المربي النافع الذي هدى الخلق الضال إلى الصراط السوي من جديد، ذلك المحسن ذا المنة الذي خلص الناس من بلاء الشرك والأوثان، ذلك النور وناشر النور الذي نشر نور التوحيد في الدنيا، ذلك الطبيب ومعالج الدهر الذي ثبت أقدام القلوب التي كانت فاسدة على عتبات الصلاح، ذلك الكريم رمز الكرامة الذي سقى الأموات ماء الحياة، ذلك الرحيم المتعاطف الذي حزن للأمة وتأذى، ذلك الشجاع والبطل الذي انتشلنا من فوة الموت، ذلك الإنسان الحليم الذي أفنى نفسه والذي أخضع رأسه في تربة العبودية وسوى ذاته بالتراب، ذلك الموحد الكامل وبحر العرفان الذي ما راقه إلا جلال الله وأسقط غيره من نظره، إنه معجزة من قدرة الرحمن الذي غلب في جميع العلوم الصادقة مع كونه أميا، وأدان كل قوم على أخطائهم وتقصيراتهم. ويقول عليه السلام أيضا: ما يسمى التوحيد لا يوجد على صفحة الأرض اليوم في أي قوم سوى أمة النبي صلى الله عليه وسلم، ولا يوجد كتاب يقيم الملايين الخلق على وحدانية الله ويرشدهم إلى ذلك الإله الصادق بتعظيمه الكامل إلا القرآن الكريم. قد اتخذ كل قوم إلها زائفا له، أما المسلمون فلهم الإله نفسه الموجود منذ الأزل، لا يزول ولا يتبدل، ولا زال كما كان من حيث صفاته الأزلية. ولكن للأسف أن الأمة المحمدية اليوم أيضا أخذت تنسى شيئا فشيئا عظمة هذا التوحيد، ولم يبقى فيها التوحيد الحقيقي الذي علمه الله تعالى، والذي نصحنا به وعلمنا إياه النبي صلى الله عليه وسلم بكل حرقة وألم. وبسبب نسيان التوحيد الخالص لم يعد فيهم الإيمان الخالص بصفات الله تعالى كما ينبغي أن يكون للمسلم الحقيقي. ففي مثل هذه الحالة يقع على عاتق المؤمنين بالخادم الصادق للنبي صلى الله عليه وسلم مهمة أن يستوعبوا حقيقة التوحيد، ومن ثم يحدثوا في أنفسهم تغييرات مطلوبة. وهذا الشهر أي شهر رمضان خاص بالعبادة، فينبغي فيه السعي الخالص لتحقيق هذا الأمر المذكور والدعاء من أجله. فإن ادعينا محبة النبي صلى الله عليه وسلم وجب علينا أن نسعى سعيا خاصا كما سعى هو صلى الله عليه وسلم طوال حياته من أجل إقامة التوحيد. كيف بذل صلى الله عليه وسلم سعيه بأمر الله تعالى لإقامة التوحيد، وكيف تحمل في سبيله المصاعب. بين ذلك المصلح الموعود رضي الله عنه في موضع كما يلي: يقول الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم لرسوله صلى الله عليه وسلم: وأنذر عشيرتك الأقربين. أي يا محمد صلى الله عليه وسلم، من واجبك تحذير الناس من كل أنحاء العالم
ولكن عليك أن تنذر أقرباءك أولا، فلهم عليك حقان، فإنهم يهلكون كباقي الناس، ثم إنهم أقاربك، وإن آباءهم قد صنعوا بك معروفا في يوم من الأيام. يقول المثل الإنجليزي Charity begins at home، أي إن الصدقة والإحسان يبدأان من البيت. ونفس الحال بالنسبة للنصح، فعلى الإنسان أن يبدأ النصح من أهل بيته. وعملا بهذا الأمر الرباني صعد صلى الله عليه وسلم جبل الصفا كعادة أهل مكة، وأخذ ينادي كل قبيلة باسمها، فنادى آل غالب أولا، فخرجوا من المسجد الحرام وأتوه عند سفح جبل الصفا. فقال أبو لهب للنبي صلى الله عليه وسلم: ها قد جاء آل غالب، فقل ما تريد. ولكن النبي صلى الله عليه وسلم لم يلتفت إليه، بل أخذ ينادي آل لؤي. فلما حضروا قال أبو لهب: لقد جاء آل لؤي، فقل ما تريد. ولكن الرسول صلى الله عليه وسلم لم يستمع لقوله، وأخذ ينادي آل مرة. فلما حضروا أخذ ينادي آل كلاب وآل قصي، فحضرت قبائل قريش جميعا، ومن لم يحضر منها بعث ممثله ليعلم سبب طلبهم لهذا الاجتماع. فلما اجتمعت قبائل مكة كلها بما فيها قريش أيضا، خاطبهم النبي صلى الله عليه وسلم وقال: لو قلت لكم إن جيشا كبيرا قد اجتمع وراء هذا الجبل لشن الغارة عليكم، فهل كنتم مصدقية؟ قالوا: بلى، فما جربنا عليك إلا الصدق. ويعلم المطلعون على أحوال مكة أن قول الرسول صلى الله عليه وسلم هذا يماثل قول من يطالب بتصديق المستحيل، ذلك أن أهل مكة كانوا يرعون مواشيهم في ذلك الوادي، وكانوا يعرفون أنه من المحال أن يختفي فيه جيش. ولكنهم كانوا متأثرين بصدق النبي صلى الله عليه وسلم وسداده لدرجة أنهم صدقوه وإن لم تصدق عيونهم ما يقول، لأن صدقه أمر لا غبار عليه. فلما اعترفوا بصدقه وسداده بلسان رجل واحد، قال صلى الله عليه وسلم: ألا إني قد جئتكم بخبر هام، ألا إن الله تعالى قد بعثني إليكم رسولا، فاتبعوني إذا أردتم النجاة من عذاب الله تعالى. فلم يتمالك أبو لهب نفسه وقال: تبا لك سائر الأيام، ألهذا جمعتنا؟ وبذلك انصرف الآخرون أيضا ضاحكين مستهزئين، إلا أن ذلك الاستهزاء لم يمنعه من السعي لإقامة التوحيد، بل ظل يواظب على ذلك بالصبر، فقد استهزئ به صلى الله عليه وسلم كما قلت، وزادت معارضته. فقد سجل حضرة ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه تاريخ معارضته صلى الله عليه وسلم من كتب التاريخ، فقال: قدر ما كانت المهمة التي بعث من أجلها النبي صلى الله عليه وسلم، كان ينبغي أن يتلقى المعارضة الشديدة بمثل حجمها، لأنه كان قد بعث في زمن قد انتشر فيه الظلام بشدة، وعند ظهور النور من الضروري أن تتصدى له جيوش الظلام ولا تدخر جهدا في مقاومته. فهذا ما حدث
إذ قد واجه المعارضة أشد من سائر الأنبياء. وكان من ظاهر أسباب هذه المعارضة أن قريشا كانوا قوما يعبدون الأصنام لأقصى حد، وكانت الأوثان قد شغفتهم حبا وكرامة لدرجة لم يكونوا يتحملون سماع كلمة واحدة ضدها. والكعبة التي كانت قد بنيت لعبادة الله فقط، كان أولئك الظالمون قد جمعوا فيها مئات الأوثان، وكان يتوجهون إليها لسد جميع حاجاتهم. فلما جاء الإسلام كان أصل أصوله توحيد البارئ تعالى، وأمر صراحة ألا تسجدوا لأي إنسان أو شجر أو حجر أو نجم وغيرها. واسجدوا لله الذي خلقهن. وليس ذلك فحسب، بل كانت أصنام قريش تذكر في رأيهم بكلمات مسيئة وتعد حصب جهنم، فهذه الأمور جعلتهم يستشيطون غضبا، فنهضوا متحدين للقضاء على الإسلام. كانت هناك أسباب عدة أخرى أيضا، لكنه كان أكبرها. يقول سيدنا المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام: عندما يبعث نبي أو رسول من الله ويرى الناس جماعته نشيطة وصادقة وعالية الهمة ومزدهرة، فإنه يتولد في قلوب مختلف الشعوب والفرق المعاصرة نوع من البغض والحسد حتما. وإن علماء كل دين والنساك والرهبان يظهرون لهم بغضا كبيرا على وجه خاص، لأنه ببعثة ذلك الرجل الإلهي يتضرر رزقهم وعظمتهم، حيث ينفلت من قبضتهم تلاميذهم ومريدوهم، لأنهم يرون كل أنواع محاسن الإيمان والأخلاق والعلم في ذلك الرجل الذي بعث من الله سبحانه وتعالى. أي يتخلى سليمو الطبع من المريدين عن مرشدهم ويتوجهون إلى ذلك الرجل الإلهي، فيدرك أهل العقل والقادرون على التمييز بين الحق والباطل أن رجال الدين والمشايخ لم يعودوا يستحقون التقدير لعلمهم وتقواهم وورعهم المزعوم، وأن ألقاب الشرف التي وهبت لهم مثل نجم الأمة وشمس الأمة وشيخ المشايخ لم تعد تصلح لهم، ولم يعودوا أهلا لها، فيعرض عنهم العقلاء نظرا لهذه الأسباب، لأنهم لا يريدون أن يضيعوا إيمانهم. هذا ما يفعله المؤمنون وسعداء الفطرة، لذا فقد ظل المشايخ وعلماء الدين يحسدون الأنبياء والرسل بسبب هذه الخسائر على مر التاريخ، وذلك لأنهم يفتضحون في زمن أنبياء الله والمبعوثين منه تعالى أشد فضيحة، لأنهم في الحقيقة ناقصون، وليس لديهم إلا نزر يسير من النور، وإنما يعادون أنبياء الله ومقربيه بدافع أهوائهم النفسانية فقط، ويفكرون في نسج المكائد لإلحاق الضرر بهم اتباعا للنفس فقط، ومع أنهم يشعرون أحيانا بأنهم يتعرضون لغضب الله تعالى لإيذائهم عبدا طاهرا مقدسا، وأن أعمالهم المعادية التي تصدر منهم كل حين وآن تعكس لهم على الدوام الوضع الإجرامي لقلوبهم، إلا أن قاطرة نار الحسد السريعة تسوقهم وتجرهم إلى هوة العداوة باستمرار. فهذه هي الأسباب التي لم تحرم علماء المشركين واليهود والنصارى من قبول الحق في زمن النبي صلى الله عليه وسلم فحسب، بل دفعتهم إلى العداء الشرس، فصار همهم الشاغل نسج المكائد لمحو الإسلام من وجه الأرض بأية حال. فلما كان المسلمون في أوائل الإسلام قليلا، فإن أعداءهم الذين كانوا يرون أنهم أكثر منهم مالا وعددا
وأعلى شرفا ومرتبة، عادوا الصحابة أشد العداء، وذلك بسبب التكبر الراسخ في طبائعهم وقلوبهم وأذهانهم، إذ لم يكن يعجبهم أن تستوي هذه الغرسة السماوية على أصولها، فظلوا يستنزفون الجهود للقضاء على أولئك الأبرار، ولم يدخروا جهدا في إيذائهم واضطهادهم، إذ كانوا يخافون أن تثبت أقدام هذا الدين فيؤدي ازدهاره وتقدمه إلى تدمير دينهم وقومهم، فدفعهم هذا الخوف الذي تملكهم إلى ممارسة أعمال الظلم الشنيع والجور الشديد، فأهلكوا الكثير من المسلمين بأساليب مؤلمة ومؤذية جدا، واستمرت أعمال الظلم هذه لمدة طويلة تقدر ب13 عاما، ومزق عباد الله الأوفياء الذين هم فخر بني نوع البشر إربا بسيوف أولئك الأشرار الهمجيين بمنتهى القسوة ودون هوادة. وذبح الأولاد اليتامى والنساء العاجزات المسكينات في الأزقة والشوارع. ومع ذلك كان التأكيد من الله تعالى ألا يقاوموا الشر، فامتنع أولئك الأبرار المقربون عن المقاومة امتثالا لهذا الأمر الإلهي، فاحمرت الأزقة بدمائهم فلم يتذمروا ولم يشتكوا، وذبحوا كالقرابين ولم يتأوهوا. لقد حذره صلى الله عليه وسلم كفار مكة من نشر التوحيد وأغروه أيضا، لكن جوابه كان ينحصر في قوله: إن الغاية المتوخاة من حياتي تنحصر في أن أنشر التوحيد في العالم، ومن أجل ذلك قد بعثني الله تعالى. وعن ذلك يقول سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه: حين اشتدت المعارضة وبدأ الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم وصحابته الكرام يبلغون أهل مكة بإلحاح الرسالة الربانية، معلنين أن الإله الخالق لهذا الكون واحد لا شريك له، وأنه لا معبود سواه، وأن جميع الأنبياء الذين مضوا كانوا يقرون بوحدانيته ويدعون أقوامهم إلى هذه التعاليم ذاتها، قائلين لهم: آمنوا بالله الواحد واتركوا هذه الأصنام الحجرية التي لا تنفع ولا قوة فيها. يا أهل مكة، أفلا ترون أن ما يوضع أمامها من قرابين ونذور لو حطت عليها ذبابة لعجزت عن طردها، ولو هاجمها أحد لم تستطع الدفاع عن نفسها، ولو سألها أحد لم تجبه، ولو استغاث بها أحد لم تغثه. أما الله الواحد فهو يقضي حوائج السائلين، ويغيث المستغيثين، وينصر المستنصرين، ويقهر أعداءه، ويرفع عباده المخلصين إلى أسمى الدرجات. منه ينبعث النور الذي يضيء قلوب المؤمنين به. فلماذا تتركون مثل هذا الإله وتنحنون أمام أصنام لا حياة فيها وتضيعون أعماركم سدى؟ ألا ترون أن إعراضكم عن توحيد الله قد أدى إلى فساد أفكاركم وأظلم قلوبكم، وابتلاكم بضروب من الأوهام والخرافات، وتنشأ هذه الأوهام في القلوب حين يترك التوحيد، ولم يعد فيكم تمييز بين الحلال والحرام، ولا فرق بين الخير والشر. تهينون أمهاتكم، وتظلمون أخواتكم وبناتكم، وتحرموهن حقوقهن، وتسيئون معاملة زوجاتكم، وتأكلون حقوق الأيتام، وتسيئون معاملة الأرامل،
وتظلمون الفقراء والضعفاء، وتبتغون العلو والكبرياء بانتهاك حقوق الآخرين، ولا ترون في الكذب والخداع عارا، ولا تكرهون السرقة والنهب، وشغلكم الشاغل القمار والخمر، ولا تلتفتون إلى طلب العلم وخدمة الوطن. إلى متى تظلون غافلين عن الله الواحد؟ هلموا وأصلحوا أنفسكم وانبذوا الظلم، فقد تمكنت منكم هذه الرذائل فأصلحوها. وهذه السيئات لا تزال موجودة اليوم أيضا في من يحملها، وسببها البعد عن التوحيد. فكل أمة تقع فيها هذه الشرور، حتى لو وجد فيها خير ما، تجد فيها كثيرا من هذه الرذائل التي ذكرتها، وسبب ذلك أنهم بعيدون عن التوحيد. ومما يؤسف له أن حال بعض المسلمين ليس بأفضل من ذلك. ثم قال حضرته عليه السلام: إن طريق التقرب إلى الله هو أن تعطوا كل ذي حق حقه، وهذا أمر مهم للغاية. فإن أعطاكم الله مالا فأنفقوه في خدمة الوطن والقوم، وفي النهوض بالضعفاء والفقراء، وأكرموا المرأة وأدوا حقوقها، وعدوا الأيتام أمانة في أعناقكم من الله، واحسبوا رعايتهم من أرفع الحسنات، وكونوا سندا للأرامل، وأقيموا الصلاح والتقوى، واجعلوا شعاركم الرحمة والإحسان، لا العدل والإنصاف فحسب، فالعدل وحده لا يكفي، بل لا بد معه من الرحمة والإحسان. وهذه تعاليم المؤمن الحق. ينبغي ألا يكون مجيئكم إلى هذه الدنيا عبثا وسدى، فاتركوا من بعدكم آثارا طيبة تغرس بها بذور الحسنة الدائمة. واعلموا أن الكرامة الحقيقية ليست في أخذ الحقوق، بل في التضحية والإيثار. فلا تقتصروا على المطالبة بحقوقكم، بل قدموا التضحية والإيثار، وضحوا تقتربوا من الله، وأظهروا الإيثار تجاه عباد الله، حتى يثبت لكم حق عند الله. هذه هي علامات الثبات على التوحيد الحق. نعم، نحن المسلمون ضعفاء، لكن لا تنظروا إلى ضعفنا. وقال حضرته عليه السلام أيضا: لقد صدر الحكم من السماء بانتصار الحق، وسيقام بمحمد صلى الله عليه وسلم ميزان العدل، وستقوم حكومة العدل والرحمة التي فيها لا يظلم أحد ولا يتدخل في شؤون الدين، وستمحى المظالم التي لحقت بالمرأة والعبيد، وستقام حكومة الله الواحد مكان حكومة الشيطان. فلما تكرر تبليغ هذه التعاليم لأهل مكة، وبدأت قلوب ذوي الفطرة السليمة تميل نحو الإسلام، اجتمع سادة مكة يوما وتوجهوا إلى عمه أبي طالب وقالوا له: أنت سيدنا وزعيمنا، ومراعاة لمكانتك لم نتعرض لابن أخيك محمد صلى الله عليه وسلم بسوء، وقد آن الأوان أن نتخذ معك قرارا حاسما، إما أن تقنعه وتسأله ماذا يريد منا، فإن كان يطمح إلى الجاه والمكانة فنحن مستعدون أن نجعله سيدنا، وإن كان يرغب في المال فكل منا مستعد أن يعطيه نصيبا من ماله، وإن أراد الزواج فليسم من تعجبه من فتيات مكة، ونحن نزوجه إياها، ولن نطلب منه شيئا في المقابل، ولن نمنعه من أي أمر، غير أننا نريد منه شيئا واحدا: أن يكف عن سب آلهتنا، فليقل ما شاء في توحيد الله، لكن لا يصف آلهتنا بالسوء. فإن قبل هذا الشرط فإننا على استعداد للصلح معه، فأقنعه واحمله على قبول عرضنا، وإلا فالأمر أحد الأمرين: إما أن تتخلى عن ابن أخيك، وإما أن يتخلى عنك قومك وينكروا زعامتك. وكان هذا الموقف شديد الوطأة على أبي طالب. كان العرب لا يملكون من المال إلا القليل، وكانت سعادتهم كلها في سيادتهم. كان زعماء القوم يعيشون لأجل الأمة، وكانت الأمة تعيش لأجل زعمائها. فلما سمع أبو طالب هذا الكلام اضطرب، فنادى محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال:
يا ابن أخي، إن قومي قد جاءوني وأبلغوني هذه الرسالة، وأخبروني كذلك أنهم قد عرضوا كل أنواع العروض، وبينوا أنهم مستعدون لإعطائها، فإن لم يرضى ابن أخيك بواحدة من هذه الأمور فإنهم قد أدوا ما عليهم من عرض واقتراح، فإن لم يكف عن طريقته فالأمر إليك أن تتخلى عنه، وإن لم تكن مستعدا لتركه فإننا سنتبرأ من زعامتك ونتركك. और अगर आप उसे छोड़ने के लिए तैयार ना हो तो फिर हम लोग आपकी रियासत से इनकार करके आपको छोड़ देंगे। فلما قال أبو طالب ذلك اغرورقت عيناه بالدموع، ولما رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم دموع عمه فاضت عيناه أيضا، فقال: يا عماه، لا أقول لك أن تترك قومك وتؤازرني، بل إن شئت فاتركني وكن مع قومك، ولكن والله الذي لا إله إلا هو لو وضعوا الشمس في يميني والقمر في يساري على أن أترك الدعوة إلى توحيد الله ما تركتها، وسأظل قائما بأمري حتى يظهره الله أو أهلك دونه، فانظر في أمرك وما تراه أصلح لك. وكان هذا الجواب المفعم بالإيمان والإخلاص كافيا ليفتح عيني أبي طالب، فأدرك أنه وإن لم يرزق بالإيمان فإن مشاهدة هذا الإيمان نعمة تفوق كل النعم، فقال: يا ابن أخي، امضي وأد واجبك، فإن أراد القوم أن يتركوني فليفعلوا، أما أنا فلن أتركك. ولإقامة التوحيد تحمل النبي صلى الله عليه وسلم كل صنوف الظلم والأذى من كفار مكة، وغرس هذه الروح في أصحابه أيضا، كما كتب المسيح الموعود عليه السلام: فقد قطعت رقابهم وكانوا يعلنون أحد أحد، وهم يصبرون على الأذى ويضحون بأنفسهم، وإن جميع مساوئ كفار مكة التي ذكرت إنما كانت بسبب بعدهم عن التوحيد ووقوعهم في الشرك. وكذلك اليوم، فإن ما يظهر في الأمم والأفراد من هذه المفاسد إنما هو نتيجة البعد عن التوحيد. فواجبنا إذن أن نواصل إعلان التوحيد، وأن نسعى حيثما نبلغ رسالة التوحيد إلى إحداث تغيير واضح في أحوالنا الروحانية والأخلاقية، فعندئذ فقط نستحق أن نسمى من أهل التوحيد الحقيقيين ومن التابعين لأمر الله تعالى. نسأل الله أن يوفقنا لذلك. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي
يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.